ديالي ديال الحولي كله هو محيد منه غير كتف واحد، هذا هو. ولكن ما بغيتش نفوت اكثر من 3 ايام هو كاين برا. نكملوا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن احوال. كي دايرين مع الوقت؟ كلشي لاباس؟ كي دايرين؟ كي دازت دوارتكم؟ كي خرجت دوارتكم؟ يا كلشي بخير، كلشي فرحان، والله يفرح الجميع يا ربي. وش غنقول لكم، اللي صراحة هاد العيد قال لك صعيب في المغرب شويه، الغلا وداك الشيء، والله يسهل لكل واحد والله يوجد لكل واحد والله يغني كل واحد يعني بهداك الشيء اللي كيتمنى. ايوا الله ييسر لكم، الله يفرحكم، الله يفرح الجميع يا ربي. وبغيت نقول لكم صراحة اليوم النهار الثالث في العيد وانا باقا ما قردتش الحولي، راه هو فين معلق، بلاتي نقاد الكاميرا، راه هو فين معلق. انا ما ديوش عليا les gants ديالي، راه باقي دايراهم حيت ايدي باقا كتنزف بالدم و صبعي شوية صراحة خدا ليا الوقت باش يبرى وما عاطياش الراحه. انا مع خدمتي في الكوزينة صافي ما عاطياش الراحه. والحمد لله، شكرا. الكتاب المكتوب خلات صاحبتي قالت لي ايوا راه شكتي يا عيطتي قبل منا، قلت لها ايه عيطت قبل منكم، حيت ضروري في العيد ضروري تضربي شي ضريبات في ايدك. ايوا خليكم معايا، اليوم غادا نحاول ندير معكم فيديو ديال تكراد الحولي، نوريكم كيفاش كنقردو انايا. صراحة ما كاينش خويا اللي غيعاونني، غادا نبداه راسي. ايوا هادشي اللي كاين، بقاو معايا وما تمشيو فين. ايوا انا راه دابا مع الحولي تدخلته، واخا شوية ماشي ثقيل، خفيف مع صغيور هو تبارك الله. ملي هاد اللحيمات غادي يطيبوا يعني شهيوات منهم. واسمحوا لي من الناس اللي ما عيدوش، وكنتمنى لكم يا ربي العيد الجاي يكون هاد المنزلة طلع هبطات شويه. راه بان ليا بزاف بلا قياس الشناقه وداك التخربق كيعاودوا عليا صحاب البلاد وداك الشيء. المهم موضوعنا اش غنقول لكم دابا، يا غادا نقطعوا الحولي وديك الساعات نتوما معايا، والله يدير التاويل كل واحد. وسمحوا لينا الناس اللي ما معايدينش، والله الا ما ماشي قصدا يعني باغي نوريوكم وهداك الشيء ونشهيوكم، سمحوا لينا بزاف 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 والله. هذا اللي غنقول لكم. ايوا بقاو معايا نشوف هاد الحولي اش غندير فيه، عابيه ولا فيه اليوم. ايوا اش غنقول لكم، هنايا المصارن صراحة ماشي ديال الحولي ديالنا، واصلا هذا غير جاو يعني ما كناش معولين على هاد المصارن، غير عطاوهم لينا واحد الناس الله يجازيهم بخير. المهم المصارن سمحوا لي ما غسلتهمش معاكم، غسلتهم وضفرتهم، غسلتهم وقلبتهم عاد ضفرتهم. حنايا في البلاد كديرهم هكا، والوالدة الله يرحمها مسكينه كانت كديرهم هكا وكيعجبوني بحال هكا، داكشي علاش درت لهم هكا. هذا المصران اللي كيكون فيه الشحمه. ايوا هادشي اللي كاين. وقطعت التقليه وغسلتها من داكشي رفيع، كنغسلها انايا بالخال والملحه، ولا كان عندك بيكربونات تما كديريهم. انا ما درتهمش غير بالخل صراحة، ما فيهم لا ريحه التقليه لا والو، داك الشيء رقيق قطعتها وداك الشيء بغي نخليها لخويا الى كتاب. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما معايا غنقطع دابا، غنبدا نقطع نغسل ايدي ونرجع هنايا. يلا نبداو التقطاع ديالنا. انا صراحة ما عنديش المنشار، انا عزيز عليا نقطع الحولي بحال هكا طول، ما دابا غادي نبدا نحيد الكتف already، لا already. المهم déjà راه حنا حيدنا كتف، عطيناه لشي ناس، يعني الناس كنعرفوهم صحابنا، ذوقناهم تا هما من العيد ديالنا، درنا التقاليد المغربية. الكتف جوج وكتب. المهم بالنسبة للسلسول هو هذا، غنحاول نقطع واحد الطرونشيات صغيورين وصافي. بقاو معايا تشوفوا كيفاش غادي نقطع، ولا عجبكم التقطاع ديالي قولوها ليا. ايوا هادشي اللي كاين، كنحاول ندير صراحة ما كاينش اللي يعاونني، ولكن الحمد لله ربي عطاني القوة باش درت. واخا عيانه شوية اليوم، صراحة شوية عيانه، ولكن ما بغيتش نفوت اكثر من 3 ايام هو كاين برا. نكملوا زعما نحيد عليا التقطاع، وكانت عندي ديك المصارن كنت جيت عاودت غسلتهم المصارن والتقليه وكلشي. ايوا هادشي اللي كاين، وانتم تشوفوا من بعد ال résultat كاملة كيفاش غنقطع اللحم، غندير القطبان، ندير شوية من هادي شوية من هادي. الجديد هاد العام ما عنديش الوقت باش نقابلو، يعني نبقى ندخل نخرج دخل وخرج، يعني باش ندير باش نشفو صافي. قلت من بعد يعني عاوتاني ما كناكلوش، بقى داك العام بقى واحد شوية بقى تتلاح، كنت باغا شفتو هنايا كاين سميتو العظم، بين العظم انا كنبقى تابعه العظم حتى كنحلو. شنو غادي نضرب هادي وهادي صافي وغنبدا نقطع. صراحة التفصال كي بغيت كتمشي للبلاصه اللي العظم مع العظم، هانتي ها هي الكتف من الكتف شي ديما كنتبع هذا ما عرفتش سميتهم باش كنحيدهم يعني بسهولة بلا ما كتكرفسي لا اللحيمات لا والو. ايوا هادشي اللي كاين. بحال هادي كتكون هذيك الريشة ديال صراحة كان كيعزازين عليا بزاف. المهم دابا غنكمل هذا التقطاع وانتم معايا. قولوا لي في ال commentaire واش هذاك الحولي يعني نضيتو ولا ما نضيتو، نضاني ولا نضيتو. قولوا تبارك الله ما شاء الله. واش غنقول لكم، العنقره صراحة قطعتها زوينة ما شاء الله، الله يحفظ لي صحيحتي يا ربي يا ربي. المهم غنكمل هادشي عشان ال peignoir ديالي ولا حالته، ولكن ما عندي ما ندير، كاين البرد خاصني نبقى لابسه مزيان حيت شوية عيانه ما قديتش اليوم والله ما مشيت للخدمة، الخدمة ما مشيتش لها. وكان ايوا هذيك الجهة نسيت انا باقي ما حيدتش ديك الرجل، قطعتها حيت ما بغيتش نبقى نقص، حيت الا نقصت غادي نبدا نخربق الخدمة ديالي، غادي الخدمة غادي تخربق ليا. المهم حيدت عليه هذا غنكمل نبدا نقي فيه هذيك الجهة اللي خليت باش ناخذ منها القطبان. ايوا هذا الشيء اللي كاين، ما بغيتش نحرق لكم المراحل. المهم قطعت هذا حتى هو، هاد الرجيله حتى هي قطعتها طريفات. ايوا نحطها حتى الاخر وغنوريكم ال résultat كامل ان شاء الله. اللحم ملي كتبغي شفتوا ال résultat ديالي ديال الحولي كله هو محيد منه غير كتف واحد. هذا هو الكتف اللي قطعت، وهذا درتهم من الملوجه. المهم شوف كيف جاو. ودرت شوية الكفتة، ودرت هنايا القطبان وال côtelette. ايوا شوفوا ال côtelette كي جاكم. انا من بعد غادي ندقو باش لا كنت بغينا نشويو باش يجي دغيا يطيب في الشوا. ايوا هذا اللحم يعني ملي كيشط هنايا عندنا في استراليا، هذا كيلوحوه تقريبا، ها كيلوحوه ماشي كيبيعوه. وهنايا هذا جهة السلسول. المهم غتشوفوا الفيديو كامل، غير تبعوا الفيديو والله الا غادي يعجبكم التقطاع الا كنتو باغيين تجربوا بحالو. المهم هادو جهة العنقره حتى هو الصراحة طلع زوين التقطاع، انا بعدا ما شاء الله عجبني. وخليت هاد العظومه ما بغيتش نضيعهم، هادو هو داكشي اللي كيكون زيادة ديال الدم وداكشي كنقرطهم كنلوحهم. ايوا وهادو مصيرنات الصراحة جاو زويونين، ما كرهتش نكون شاركتهم معكم. انا déjà ضفرتهم، درت الطريقة ديال الوالدة الله يرحمها، وهادشي اللي كاين الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين. ايوا هادشي اللي كاين التقليه ديالي. ودابا غادا نشد هادشي غنديرو في الثلاجة، ونحاول كل حاجة نكتب عليها سميتها باش مالين الدار يعرفوا كيفاش يجبدوا اللحم وهادشي. وشكرا لكم بزاف على المتابعة، وشكرا على يعني كتسيبورتيو فيا وهادشي اللي كاين. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله في واحد الوصفة ديال الكبسه ولا البرياني. المهم غنعاود معكم الفيديو حيت واحد السيدة طلبت مني قالت لي عاودي لي الفيديو ديال البرياني، وغادي نحاول نديرو معكم. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوناش بواحد like و subscribe وواحد ال commentaire تحت. السلام عليكم.